Donc المشكل اللي عندنا راه ماشي الاستاذ، ماشي التلميذ، ماشي المؤسسه، ماشي المعدات، ماشي ال modèle pédagogique. بضمانات ان اكثر من 30% ديال المؤسسات ناجحين بنفس الامكانيات، راه هي ممكن. المشكل عندنا ملي تيكون واحد مدير مؤسسة مع مفتش ما مفهمش، وشنو هي ما مفهمش؟ لا انا اللي تنفهم في البيداغوجيا، لا انت ماشي شغلك، انا مدير المؤسسه، انا اللي تنسميتو، لا انا هو المدير البيداغوجيه. ما كاينش واحد التلاحم بيناتهم. شحال هادي قال لي واحد السيد، كان المفتش قبل ما يدخل القسم تيمشي بعدا كيشوف المدير، والمدير تيخرج تيدق على باب الاستاذ، تيدخل المفتش داخل القسم، وممنوع المفتش يدخل القسم ولا ما تدخلوش المدير، حيت واحد تيحترم الاخر وتيتعاونوا بجوج باش ينجحوا الوليدات. بين قوسين هادشي اللي ناقصنا، هادشي اللي ناقصنا. النهار اللي المفتش والمدير يعرفوا يتجمعوا باش يأطروا الفرقة البيداغوجيه تاع الاساتذة ويدرسوا معاهم المشاكل ويدرسوا النقط تاع التلميذات ويشوفوا هذا طلع وهذا هبط، شنو وقع لهذا، ياك ما عنده شي مشكل في دارو مع العائلة ديالو، ياك ما مريض، ياك ما هذا، راه الامور غتبدل.